آية بريدو كبجاك أوتنا حافظ ابن كثير رحمة الله عليه رحمة واسعة تفسير إساء كيسة مال جيني بيتني وان كنا حلال حرام قفا ودون تين والرب جل جلال ربي دين إساء كيسة هم فني يوكا رسول صلى الله عليه وآله وسلم رسالاتنا أبيك زيده وان بدعاتس يو نمني تؤمي كتاتا كناتو تو إسان إقتا مالف دين إسلاما إرود جتيدي أتي تؤمي جرتموكم الله هاتو تجئي جتو جرتك رسول صلى الله عليه وآله وسلم إسرام بيكا جتيك جبسوس جرتموكم كناتو سكنم علامة صديق حسن خان رحمة الله عليه رحمة واسعة جتشا حافظ ابن كثير طيب الله ثراء تفسير إساء كيسة إنينس في ديني بيت مال جيني بيت إي والله صدق عالم تجكون لغا إساتي أمانتنا نمني توتا إساء ديگرود أف جتشا توتا إساء أكتش مف جتشا والرب سبحانه وتعالى هنجن ربي توتو جئ أديس جراجي إجتين أغر رجل رتنس